تدفع على حساب N8N راح تدفع 20 يورو للشهر، ويعطيك فقط 2500 اكزيكيوشن في الشهر، وبالتالي أنت محدود جدا. فالفكرة أن نروح مجانا عن طريق موقع آخر، ولكن نحتاج فيه بعض الأشياء. فراح نضغط على رندر وندخل على الموقع بشكل مباشر ونعمل get started. فراح نحاول نكون سريع نوعا ما في العمل، فراح ندخل مباشرة عن طريق جوجل وأقوم بإنشاء الحساب بشكل مباشر. إذا هنا أصبح لدي حساب في رندر. راح نروح مباشرة إلى ويب سيرفيسز، وهنا الجميل أنك ممكن تعمل ديبلويمنت لأي نسخة على دوكر. أضع هذه الإيماج بالضبط اللي كنت تكلمت عليها من قبل، ولكن راح نختار هنا فري. فتلاحظوا أنه مثل ما قلت لكم يعني توقف بعد فترة معينة من عدم النشاط، وأيضا ما عنديش persistent disks، وبالتالي راح يكون عندي مشكلة. فراح نروح على سوبر بيز هنا، وراح أدخل مباشرة على Start Your Project. فهنا أستطيع الدخول عن طريق جيت هاب، لأني أنشأت الحساب. الآن الأمر راح يكون جدا سهل. فراح أضغط فقط على Authorize بهذه الطريقة. فهنا راح نختار نخلي كل شيء افتراضي بإنشاء الأورجانيزيشن. الآن راح ننشئ Project. هنا راح نختار كلمة سر، هنا Database Password، وراح نختار نفس الريجن فحتى يكون عندي الديلاي أقل ما يمكن. فراح نروح على Settings. طبعا كل ما أحتاجه هو أنه نربط داتابيز الموجودة في سوبربيز ب N8N. فراح نروح على داتابيز هنا، وراح أضغط على Connect. بعد ما أضغط على Connect راح أجد هنا البارامترز اللي راح نستعملها، هي Transaction Pooler. فراح أضغط على View Parameters، راح نجد هذه البارامترز. أنا راح نرسل لكم هذه الكونفيجريشن، راح أخليها في نفس الرابط اللي قلت لكم عليه. الباسورد راح نعمل ريسيت الآن ونوضح. فأنهيت راح نعمل ريسيت باسورد هنا، ونعمل هنا generate a new password، وراح أعمل كوبي وأضغط على ريسيت باسورد حتى يتم حفظ كلمة السر الجديدة هنا. راح أنتظر بعض الوقت ونوضع الباسورد هنا. ممتاز، أنهيت. هنروح على رندر وننسخ الرابط. نفس الشيء الرابط هنا راح نوضعه في مكان ويب سايت هنا، وهنا راح أنسخ فقط الرابط بدون HTTPS، فراح أوضعه هنا. ممتاز، إذا أكملت كل environment variables. راح أنسخ كل هذه environments، وراح أنزل. راح نروح على environment، وراح نروح على from env ونلصق هذه variables، ونكون يعني تقريبا أنهينا العملية. هضغط على save and deploy، وراح نروح على الايفنتس وننتظر الديبلويمنت. ندخل هنا ونشوف الديبلويمنت مع بعض. إن شاء الله ما يكونش في أي مشكلة في الديبلويمنت. إذا هنا انتهت السيرفيس وهي لايف. لما يأتي كذا الآن أستطيع الدخول إلى الرابط. راح أدخل إلى هنا، وراح يعطيني الواجهة الأساسية ل N8N. راح يأخذ بعض الوقت لأنه السيرفر مثل ما قلنا يعني مش سيرفر قوي، فأتوقع أنه يكون نوعا ما بطيء الطريقة. بعد ذلك هنضغط على next. الآن مبروك علينا N8N موجود عندنا في رندر، وأصبحت أستطيع أني أستعمله. ما زالتنا نقطة فقط لازم نعملها، وهي طبعا طيب هنا راح أرسل هذا الرابط حتى يعطيني هذه الادفانسد فيتشرز بشكل مجاني، اللي هي المفروض تكون فقط في الكلاود، فيعطيها لي هنا بشكل مجاني. فنضغط فقط على send me a free license key حتى يرسل لي هذا الكي، وممكن أني أستعمله مباشرة. فخلونا نشوف الكي مع بعض ونقوم بتفعيله بشكل مباشر. فأرسل لي هنا الكي، فراح أنسخ فقط الكي إلى settings، وراح أدخل إلى usage and plan. بعد ذلك enter activation key، نعطوله الكي، وبالتالي أصبح لدينا يعني الفولدرز، وأصبح لدينا هذه الخصائص اللي موجودة يعني جزء منها في الكلاود. ممتاز، أصبح لدي N8N. ندخل إلى هذا الموقع ونضغط على sign up. راح باسورد معين، نضغط على قبول لكل الاتفاقيات. إذا الآن أرسل لي إيميل من المفروض، فراح ندخل على إيميل. راح أجد أني عندي إيميل هنا، وراح أعمل activate account. الآن أصبح لدي الحساب، أستطيع أني أدخل به بشكل عادي. الآن راح نعمل كرون جوب، فراح نعمل هنا إنشاء لكرون جوب، ونعطي له مثلا، نكتب هنا مثلا N8N،
ونعطي له رابط الخدمة اللي عندي اللي هو هذا الرابط. ننسخ الرابط مباشرة ونوضعه هنا، عفوا نوضعه هنا، ونخليه كل 10 دقائق حتى يعني ما يكونش يعني كل ربع ساعة، حتى يعني يكون قبل ما تنتهي الفترة اللي يعطيها لنا رندر. راح نضغط على إنشاء وخلاص، يعني انتهينا من العملية. أصبح لدي N8N الخاص بي، فممكن نعمل ورك فلو ممتاز. فراح أخليها لكم في الفيديو اللي بعد هذا الفيديو حتى ما يكون الفيديو طويل جدا. فأتمنى تابعوا هذا الفيديو خطوة خطوة، وراح أخلي لكم رابط في التعليقات. وبعدين راح نعمل فيديو آخر اللي فيه شرح بالضبط كيف نعمل بوت تليجرام عن طريق N8N.